السلام عليكم أبناء الطلاب الأعزاء. درسنا لهذا اليوم هو بخصوص رسم المنظور الآيزومتري، وعملية رسم المنظور. طريقة رسم المنظور الآيزومتري تتلخص في 6 خطوات، لكن قبل البدء برسم المنظور سوف نعيد بشكل سريع عملية رسم الإطار للورقة والجدول. لما لاحظناه أن أغلب الطلاب يفتقرون للطريقة الصحيحة لرسم الإطار والجدول، حيث لاحظنا أن أكثر اللوحات يكون الإطار غير متناسق مع حافات الورقة وكذلك الجدول. فقد ذكرنا أن الإطار يبعد عن حافات الورقة ب1 سنتيمتر أو 10 مليمتر. قبل كل هذا يجب تثبيت الورقة بالشكل الصحيح على اللوح، بغض النظر عن كان أنه المسطرة مستقيمة أو بها ميلان أو أي شيء آخر. نضبط الحافة العليا للورقة مع المسطرة بشكل صحيح، ثم نثبت الحافتين أو الركنين الأسفلين للورقة. نثبت الركن الأيمن بالشريط اللاصق، ثم نثبت الركن الأيسر أيضا بالشريط اللاصق، ثم نسحب المسطرة إلى الأسفل ونحركها باتجاه الأعلى لغرض استواء الورقة على البورد، ثم نثبت الركن الأيمن الأعلى بالشريط اللاصق، ونفس الشيء بالنسبة للركن الأيسر الأعلى. وبهذا نكون قد حافظنا على وضع الورقة مع المسطرة والبورد. نأتي الآن لوضع قياسات الإطار. قلنا الإطار يبعد عن كل حافة من حافات الورقة 10 مليمتر. نضع 10 مليمتر من جهة اليسار و10 مليمتر من جهة اليمين. ونستخدم مسطرة لوضع القياسات من الأعلى والأسفل. أيضا 10 مليمتر من الأعلى و10 مليمتر من الأسفل. بعد ذلك نقف عند النقطة العليا، بحيث حافة المسطرة تكون محاذية لها، ونسحب خط بشكل كامل دون التوقف
يعني الخط اللي نسحبه سحبة كاملة، ما نتوقف بيه، ما نقطعه. ونفس الشيء من الأسفل. بعد ذلك نستخدم المثلث، نضبط حافة مسند المسطرة مع اللوح، ونثبت المثلث على المسطرة ونحركه باتجاه النقطة جهة اليسار، ونسحب خط من الأعلى إلى الأسفل، ونفس الشيء من جهة اليمين أيضا نحرك المثلث لينطبق على النقطة ونسحب خط من الأعلى إلى الأسفل. بهذا نكون قد انتهينا من عمل الإطار. يبقى لدينا الجدول. الجدول عبارة عن عمودين، المسافة بين كل عمود 10 مليمتر. نضع خط القياس على حافة الإطار، ونأخذ 10 مليمتر وبعدها 10 مليمتر. وبنفس الطريقة باستخدام المثلث نطبق المثلث على حافة النقطة الأولى ونسحب خط من الأعلى إلى الأسفل، والنقطة الثانية كذلك. أصبح لدينا عمودين للجدول من حافة اليسرى. تقسيم الجدول كما تعلمنا أن تقسيم الجدول من الأسفل يكون 70 مليمتر، وبعدها 30 30 30. إذن نأخذ 70 مليمتر من الأسفل، والمسافة الباقية التي هي 120 مليمتر تقسم إلى 4 أقسام على 30 30. نضع المسطرة على النقطة العليا بحيث تنطبق حافة المسطرة على النقطة، ونسحب خط من إطار إلى داخل الجدول، ونفس الشيء بالنسبة للنقطة الثانية، وهكذا حتى ننتهي من جميع النقاط. انتهينا من رسم الإطار والجدول والتقطيع، وهذه العملية لم تستغرق 5 دقائق. تبقى لدينا الخطوط الزائدة، نمسحها حتى نحافظ على جمالية الورقة ولوحة الرسم. نرجع إلى موضوعنا، وهو رسم المكعب الآيزومتري. في البداية في المنطقة المحصورة بين الإطار والجدول من الأعلى والأسفل واليمين واليسار، المنطقة هذه هي منطقة الرسم. راح نرسم في وسط هاي المنطقة خط بطول 10 سنتيمتر، ونضع نقطة في منتصفه. إذن هذا الخط اللي طوله 10 سنتيمتر، هاي النقطة راح نسميها النقطة A. من هذه النقطة راح نرسم
خط مائل بزاوية 30 باتجاه اليمين. نثبت المثلث على المسطرة ونضع حافة المثلث بحيث تنطبق مع النقطة، ونرسم خط ونحدد طول هذا الخط نحدد طول الخط ب5 سنتيمتر. ونسمي هذه النقطة B، ونرسم خط ثاني من النقطة A. نرسم خط ثاني من النقطة A باتجاه اليسار، ونحدد طول هذا الخط ب5 سنتيمتر أيضا. ونسمي هذه النقطة C. إذن أصبح لدينا خطين، أحدهما باتجاه اليمين والآخر باتجاه اليسار، يلتقيان مع النقطة A بالنقطة B والنقطة C. من النقطة A راح نرسم خط عمودي على النقطة A أيضا بطول 5 سنتيمتر، 50 مليمتر. راح نسمي هذه النقطة D. انتهينا من رسم الأبعاد الثلاثة. راح نضع بعد للخط AB واللي هو 50 مليمتر، وأيضا بعد للخط AC اللي هو أيضا 50 مليمتر، وبعد للخط AD واللي أيضا هو 50 مليمتر. بعد الانتهاء من تحديد الأبعاد الثلاثة، نرسم من النقطة B عمودا بطول 50 مليمتر، ونفس الشيء من النقطة C نرسم عمودا بطول 50 مليمتر. أصبح الشكل عندنا بهذه الصورة. الخط AB راح نرسم خط موازي إلى من النقطة D يلتقي مع العمود الصاعد من B، ونفس الشيء الخط AC نرسم خط موازي إلى من النقطة D ليلتقي مع العمود الصاعد من C. بنفس المثلث وبنفس الطريقة السابقة نطبق المثلث على النقطة D ونرسم خط موازي، ونرسم بنفس الطريقة خط موازي آخر من النقطة D
ليلتقي مع العمود الصاعد من النقطة C. أصبح لدينا بهذا الشكل راح تكون عندنا النقطة مع العمود، راح تكون هنا النقطة E وهنا النقطة F. من النقطة F ومن النقطة E نرسم خطين يوازيان الخط DF و DE ليلتقيان في نقطة نهاية سطح المكعب. نطبق المثلث على حافة النقطة E ونرسم خط موازي وبنفس الطريقة نرسم خط آخر من النقطة F ليلتقي مع الخط أصبح الشكل بهذه الصورة. نمسح الخطوط الزائدة ليكون رسمنا نظيف. راح تكون عندنا النقطة G. انتهينا من رسم المكعب الآيزومتري. طبعا لو نجي نقيس جميع الأبعاد هي على 50 مليمتر. هذا بالنسبة لمكعب. نفس الطريقة تستخدم بأي منظور آيزومتري بنفس الخطوات، ما تختلف الخطوات هذه للمكعب عن أي منظور آيزومتري آخر، عدا بعض التفاصيل الدقيقة التي يحتويها المنظور. أعتقد الشرح كافي. وكل طالب مطلوب من عنده يرسم هذا المكعب بنفس الطريقة وبنفس الأسلوب وعرضه بالجروب لغرض المعاينة والتأكيد على الصحة من عدمها. دروسنا السابقة القادمة راح تكون برسم مناظير أخرى. الطالب اللي يجد صعوبة في فهم الدرس، الدروس جميعها راح ترفع على اليوتيوب. يستطيع الطالب الاشتراك بالقناة لتصل الدروس أول بأول. كثرة مراجعته للدرس ومعاينته للدرس ومشاهدته للدرس وطريقة الرسم راح ترسخ بفكرة الأسلوب الصحيح للرسم، لأن اللي شفناه بنص السنة شيء غير مفرح. كثير من الطلاب راسمين شيء ما له علاقة بالرسم. وهذا يحزنني، لأن لما كنت أسألكم افتهمتوا تقولون نعم افتهمنا، والواقع بين بالامتحان. تهربك من الدرس ليس بمصلحتك، تهاونك بالدرس
ليس لمصلحتك. جاي نبذل قصارى جهدنا حتى نوصل المعلومة بأي شكل من الأشكال إلكم. وأنا أشكر كل الطلاب اللي رسموا بشكل جيد وبذلوا جهد وأخذوا درجة، أعلى درجة بالرسم. وأتمنى من باقي الطلاب اللي كانت درجتهم ضعيفة وطريقة رسمهم غير مقبولة جدا أن يراجعون نفسهم ويراجعون الدروس والمحاضرات ويتعلمون من عدها، لأن أساس المدارس المهنية هو الرسم الصناعي والهندسي. موضوع الرسم الصناعي والهندسي هو الأهم في تخرجك وقبولك بالجامعة، لأن الجامعة راح تنقبل بها جامعة هندسية، وأغلب المواضيع اللي تدرس فيها يدخل بها الرسم الهندسي. فإذا كنت ضعيف وغير قادر على التركيز على لوحات الرسم البسيطة اللي جاي ندرسها لكم، فراح ما أعتقد راح توصل للدرجة المطلوبة اللي تأهلك للدخول إلى الجامعة. وإن انقبلت في الجامعة ما راح تأهلك بالشكل الصحيح للرسم بطريقة صحيحة. أتمنى لكم النجاح والتوفيق الدائم والمستمر، وأتمنى من كل الطلاب الاهتمام بموضوع الرسم، لأن موضوع الرسم مهم جدا وشيق جدا. فلا تخلي دافع بداخلك يدفعك للملل والضجر من الرسم. الرسم موضوع شيق، واعتقد قلت لكم بالبداية كون دائما مفتخر بنفسك لما نشوف نفسك رسمت لوحة جيدة. تمنياتي لكم بالنجاح مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.